سلام الناس، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم واخيرا غادي نطلعوا على السر ديالي. الشعر طويل كثيف لامع، واكثر واهم من كل هذا الشيء هو انه حيوي. اذا بغيتوا تعرفوا اشنو كندير، ما عليكم غير تكملوا معايا الفيديو. فعندي هنايا الزيت الاساسيه لاكليل الجبل، زيت الخردل، فيتامين او، فيتامين اي، زيت الخروع، الوفيرا جل اولا جل صبار، وزيت جوز الهند ليكون فيرجن كيف ما كتشوفوا هنا فيرجن كوكونات اويل. الجوده ديال هاد الزيوت كاملين هي اللي كتحكم لنا في الوصفه. فاذا كانوا الزيوت 100% طبيعيين ومزيانين، تاكدوا ان الوصفه غادي تكون مزيانه. اذا كانوا الزيوت هكا وهكا راه الوصفه ما غتخرجش مزيان. بالنسبه للمقادير غادي ناخذ ملعقتين من زيت جوز الهند، هو اللي غيكون متحكم هو الطاغي في هذه الوصفه هذه. ملعقه كبيره من جل الصبار، ملعقه كبيره من زيت الخروع، وملعقه كبيره من زيت الخردل. بالنسبه للفيتامين او ناخذ 3 لي كابسول، وبالنسبه للزيت الاساسي الازير ناخذ من 4 الى 5 القطرات. بالنسبه للفيتامين او اذا ما توفراتش بامكانكم تعوضوه بزيت ارغان، فخذوا معلقه كبيره من زيت ارغان، وخا الفعاليه ما غتكونش نفسها، لان فيتامين او هو اللي كيعطينا ديك اللمعه وديك الحياه للشعر اللي شفتوا نتوما قلتوا لي شعرك ولا كيتحرك ولا حي. فيتامين او. هاد الوصفه هذه للاسف ما يمكنش تبدل شي حاجه، لان كيف ما قلت لكم جربتها هكا، خدمات لي هكا. عنصر فيها كيكمل الاخر. على اي حال انا خديت هنا ملعقتين كبيرتين من زيت جوز الهند، ودوبته في البان ماغي ولا في حمام مريم كيف ما كتشوفوا، وغادي ندوز باش نكمل بقيه المكونات. بعد ما كيتحول لنا الخليط وكيولي على هذا الشكل هذا، صافي دابا خاص الشعر ديالنا يتعرض للماء دافئ شويه بزياده. اذا ما بغيتوش ديروا عليه، ما بغيتوش يعني تدوشوا بالشعر يكون يفزق بزاف، رشوه بشويه الماء بارد وديروا عليه السوشوار اللي يكون سخون اولا شي حاجه. المهم ان الشعره ديالنا خاصها تكون الشعره ديالنا تحل باش تاخذ لينا تمتص لينا الزيوت بسهوله، فلازم تكون شي حاجه سخونه عندنا في الشعر. يا اما ديري الشعر ديالك في كاسك، يا اما ديري رشيه بالماء دافي وديري عليه السوشوار حتى يسخن، يا اما غسلي الشعر ديالك فقط بالماء اللي يكون ساخن، ماشي ساخن بزاف، ما تسلقوش، فقط الشعر ديالكم تحسوا بالملمس ديالو ولا دافي. من بعد غادي ندوزو للتطبيق.
الجزء الثاني من الوصفة أو من الروتين والجزء اللي حدث لي الثورة في الشعر ديالي، والدليل على ذلك هو أنكم نتوما لاحظتوا الفرق، هو ماء الأرز لشطف الشعر. الأرز معروف أنه مضاد للأكسدة، فيه عناصر ترطيب عالية جدا وكيعالج لنا الشعر المتضرر من سنين. وبالنسبة للأرز بإمكانكم تستخدموا أي نوع متوفر عندكم، أي نوع يعني متاح لكم. فقط النقطه اللي كنأكد عليها وكندير تحت 3 خطوط حمر او 4 خطوط حمر، كاع 4 هو الحظ، هو رقم الحظ ديالي انه يكون 100% اورغانيك. اذا ما كانش اورغانيك راه ما غاديش يكونوا النتائج. فكنقولها ونعاود ناكد عليها، كيبدا يبان لكم الشعر ديالكم لامع اكثر، يعني الاستيك، كيتجبد اكثر، كيتحيد منه التشابك وكيعزز لنا النمو ديال الشعر، فكيخدم على الجذور. غني جدا بالامينو اسيدز ولا بالاحماض الامينيه. بالنسبه لكيفاش غادي نحضروا هذا السائل هذا، غادي ناخذوا الروز نصف كوب وغادي نديروه في الماء، نغسلوه فقط الماء غير يدوز فيه هكا، ومن بعد غادي نصفيوه ونعمروا عليه ماء اخر. كاين 2 طرق بامكانكم تستخلصوا بها الماء ديال الارز. الطريقه الاولى واللي سهله اون ذا جو، يعني دغيا دغيا كديرها، هي انك تاخذ هذاك الماء اللي قلت لكم ديروا فيه الروز وتحسبوا مده نصف ساعه، صفيوا الروز واستخدموه على الشعر ديالكم. او بامكانكم تستخدموا الطريقه الاخرى اللي شفت عليها انا نتائج بسرعه خياليه، واللي هي ترقدوا الروز وتخليوه 24 ساعه ومن بعد تصفيوه وتاخذوا الماء ديالو وديروه على شعركم. بالنسبه للمره الثانيه ديال 24 ساعه، الروز كيطلق لينا واحد الماده سميتها بيتيرا ييست اولا خميره البيتيرا. هاد الخميره هذه كتعدل لنا البي اتش ليفل، ضاده للشيخوخه، فبامكانكم تستخدموها كتونر للوجه ديالكم بالنسبه للبنات او للسيدات اللي كيعانيو من الخطوط في الوجه ولا في الرقبه، وكتجدد لنا الخلايا. من بعد ما تكملوا الحمام ديالكم، من بعد ما تكملوا هذا الروتين كامل شعركم، اذا بغيتوا تصاوبوه يعني بالسوشوار كيف ما درت انا، اختاريت انني ندير، بامكانكم ديروها والنتائج غتكون اكثر من رائعه. الشعر ديالكم بحال لما عمركم درتوا له السوشوار من قبل. اذا بغيتوا ديروا الباتشا اللي حتى هي كنديرها بعض المرات، بامكانكم بطبيعه الحال ديروها ضفاري او اي حاجه، يعني الضفائر او اللي بغيتوا. مهم ان الشعر كيعطي نتيجه تحمر الوجه في اي حاجه درتيها له، ماشي مثلا تصاوبيه بالسوشوار ومن بعد واحد ربع ساعه يتنفخ لك اولا يبدا يبان انه ما مصاوبش، اولا اذا مثلا درتي الباتشا غادي تنفخ. هذا الروتين هذا كيخدم لينا على الشعره باش ترطب وتهدن. غنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى انه يكون عجبكم ان شاء الله. في الفيديو ديال اليوم الاربعاء من هنا حتى لتما تهلاو لي في راسكم بزاف، كنبغيكم غزالاتي، باي باي.